بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه سلسلة من سلسلة عروة الوثقى، العروة الوثقى الخامسة، وللترمذي وحسنه عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. وبلونك يا liqaa gabaabduu tana keessatti wanti nu agartee waliif dubbannu waa'ee sadarkaa tawhiida qabaachuun qabu, sadarkaa namni tawhiida qabu as keessatti arganna jecha. في هذا الحديث الشريف بيان أن حسنة التوحيد عظيمة. حديث أما قراني كان كيست حسنان توحيدا قدوته أرغن يوم الجنة لأتيتك بقرابها مغفرة ويتربين كالنجل. حديث أما قراني كان كيست أنس بن مالك رسول ربي ترى أوديسي رسول ربي إرى أوديسني أكجل: يا علم آدم، يا علم آدم هو إنك أتي لو أتيتني بقراب الأرض خطايا، أتي أصو أردي قوتو مع سيادة ليدي أردي كان قوتو نقلفته، ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا، إيقساني أمونا والجيت كربت ومتكو هي قوتهم سنة، لأتيتك بقرابها مغفرة، أن اللي أمو أردي قوتو أرارمك يان ست رفاجل. أكنا جتشون كن ما أنو أرقسيسا حسنان توحيدا قدو تهو، حسنان توحيدا مع سياق قردو نمرة بوستو تهو، لأنها تكفر الخطايا الكبيرة. مع سياق قردو يو شركين كيس هنجران يو قرتني شركي هنقبان مع سياق قردو نمرة بوسو حسنان توحيدا أسر أرقنا جتشا. كناف نمني قرتي توحيدا حقان قبتي توحيدا حقا كيجري بديف إلا يو قباتي يو ربي إساتين والقه ربي نساء أرارمون إن كجيلما أجتشا. أسر وننو أرقنو إساكنا نمني قرتي ربي إساتي والقه كواتكو ربي هي قطوم سن إني آخرت ربين أرارما دجيف قوتو أرارما دجي قوتون إسات رفون حقيقة. كوني مال نوكينا توهيني صدركا قدك أبجتشا. كنافو ور توحيد حقكي صدركا كان أرقتي قمدو آخرت ربنا هاتاسسو. إن شاء الله لقاك إن الرأك ننقولمنا هنقا لقاء براتين ولد بنت. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.